القدس للمسلمين، ولن نترك القدس للغاصبين، ولن نستريح إلى أن تعود هي القدس مسرى النبي الأمين. تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا هي القدس والقدس للمسلمين، ولن نترك القدس للغاصبين، ولن نستريح إلى أن تعود هي القدس مسرى النبي الأمين. تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا هي القدس والقدس للمسلمين، ولن نترك القدس للغاصبين، ولن نستريح إلى أن تعود هي القدس مسرى النبي الأمين. تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا هي القدس والقدس للمسلمين، ولن نترك القدس للغاصبين، ولن نستريح إلى أن تعود هي القدس مسرى النبي الأمين. تعالوا إلى الخير يا مسلمون،